بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وقبال توبتي وارحم عبرتي وأقلني عثرتي ونفيس كربتي واغفر لي خطيئتي وأصلح لي في ذريتي. اللهم لا تدع لي في هذا المشهد المعظم والمحل المكرم ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا غما إلا كشفته ولا رزقا إلا بسطته ولا جاها إلا عمرته ولا فسادا إلا أصلحته ولا أملا إلا بلغته ولا دعاء إلا أجبته ولا مضيقا إلا فرجته ولا شملا إلا جمعته ولا أمرا إلا أتممته ولا مالا إلا كثرته ولا خلقا إلا حسنته ولا إنفاقا إلا أخلفته ولا حالا إلا عمرته ولا حسودا إلا قمعته ولا عدوا إلا أرديته ولا شرا إلا كفيته ولا مرضا إلا شفيته ولا بعيدا إلا أدنيته ولا شعثا إلا لممته ولا سؤالا إلا أعطيته. اللهم إني أسألك خير العاجلة وثواب الآجلة. اللهم أغنني بحلالك عن الحرام وبفضلك عن جميع الأنام. اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا زاكيا وصبرا جميلا وأجرا جزيلا. اللهم ارزقني شكر نعمتك علي وزدني في إحسانك وكرمك إلي واجعل قولي في الناس مسموعا وعملي عندك مرفوعا وأثري في الخيرات متبوعا وعدوي مقموعا. اللهم صل على محمد وآل محمد الأخيار في آناء الليل وأطراف النهار واكفني شر الأشرار وطهرني من الذنوب والأوزار وأجرني من النار وأدخلني دار القرار واغفر لي ولجميع إخواني فيك وأخواتي المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين.